سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم لاباس؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. انا اليوم جيتكم بفيديو ديال التقضيه تاع الشهر، كنتمنى باش يعجبكم. بغيت نشارك معكم التقضيه ديال الشهر ديالي، كنتمنى باش يعجبكم. كناخذ هاد كيري فيها 24 قطعه، وكناخذ هاد الفرomاج فيه 64. انايا بديتو زمنو الدراري. هذا كيدير ليا شهر، وماشي يوميا كنحط الفرomاج. مره زيت العود، مره الزبده، مره كناخذ هاد الكوفيتير. خديت هذه كبيره، هذا ما كياكلوش ليا الدراري قليل. خديت وحده كبيره ديال الفريز، وخديت هذه ديال المشماش. نحيد هادو من هنايا. وهذه القهوه قالت لكم ايناس هذه القهوه. خديت باكيه تاع القهوه، باكيت اتاي تاع الكبش. خديت ديال نص كيلو، فيها 500 غرام. هذه كناخذها ب 600 ريال، كناخذها ب 600 ريال. هذه قلت لكم كناخذها ب 30 درهم. باكيت القهوه هذه خديتها ب 280، يعني 14 درهم. نسيت ما قلت لكم الاثمنه. هذه خديتها ب 30 درهم كيري، وهذه كناخذها ب 900 ريال، ب 45 درهم. خديت قرعه تاع الخل، هذه خديتها ب 9 دراهم. هاد البواطه كناخذها غير، هذه كنديرها غير الا بغيت ندهن المون تاع الحلوى بحال هكا. خديت جبن، خديت جوج. هذا كتبغي ليا ايناس تعجبها. خديت نص كيلو تاع الذره، تندير ليهم شويه البليه ملي تيجيو من المدرسه تيبغوها. خديت الشعريه الصينيه، هذه خديتها 15 درهم. خديت هذه خديتها ب 9 دراهم. هذه تاع الروز، وهذه الشعريه تعرفوها كاملين، شعريه صينيه. خديت هاد الخميره كيميائيه فيها، خديت هذه ب 15 درهم، فيها 700 غرام. خديت مطيشه، هذه خديتها ب 260، يعني المهم 260. خديت هذه ديال لاصوص تاع البيتزا ب 15 درهم. خديت هذه الملحه ب 4 دراهم. خديت رابعه ديال الشوكولات، ديال الكوكيز بيض. خديت غير رابعه، ما كنستعملش ديال بزاف. خديت هذه زوينه ورخيصه. هذه خديتها ب 45 درهم تاع كيلو ديال الشوكولاته تاع الكوكي. خديت فيرميسين، خديت هذا، خديت 5 دراهم كحل. وخديت 5 دراهم زرق. انا ناخذهم من هنا. خديت 5 دراهم زرق، وخديت 5 دراهم بيض. وخديت هذه ملونه ب 7 دراهم. خديت رفيعه، باقا عندي وحده بادياها. خديت غير هذه وحده، هذيك اللي باديه، وهذه تكملوا لي الشهر ان شاء الله. خديت رابعه ديال الكاوكاو مهرمش، كنستعملو كنزين بيه الكيكات. خديت هذه، عندي باقي عندي كاكاو، خديت غير وحده. خديت هاد الروح تاع الفاني، خديتها ب 15 درهم، وغزاله وريحتها فنه. خديت هاد النسمه ديال الزهر، خديت جوج، وحده خدمت بها الكاك. خديت هاد الزبده غاليه في المرجان. خديت غير هذه تاع جوده، لقيتها ب 65 درهم. خديت هاد الصوص الصوجا ب 9 دراهم. وخديت هاد خديت هذا
الا بغينا نعمرو شي خبيزات ولا برايوات ولا ندير، انا كنديرو في البيتزا، كنديرو في كلشي. هذا خديته ب15 درهم. خديت هادي نصايبو ان شاء الله بها الكلاص، ندير شي فيديو ان شاء الله تاع الكلاص نشاركو معاكم. هذا مزيمات، خديت كيلو لاروب ماشي تاع الشهر غير خديته، اذا خاصني راني نزيد. خديت رابعه تاع اللوز، تاع اللوز افيلي. هذه غير كريمه، هي هذه خديتها بالعبار. خديت هذه ب45 درهم فيها كيلو. هذه تاهي تجي غزاله وتجي فنه. انا لا كان عندي الحليب نطلعها بالحليب، كان الماء كنطلعها بالماء بارد، المهم تجي زوينه. خديت هذا 30 درهم شوكولاط حجره. خديت هاد الماركه زوينه هي، وقاله كنخدم بها هذه وكنخدم بقاله. هذه خديتها ب30 درهم. خديت هاد الكريم باتيسير، خديت غير صغيره ما كنستعملهاش بزاف. المهم هذه دير لي الشهر، هذه ب100 وهذه ب140 ريال. خديت الاناس يحيى دانون، هذا ماشي تاع الشهر، ما تديش ليا الشهر. الا جات تاع الشهر يا تيهزوا ليا كيولوا كل ساعه ياكلوا. خديت هذا فيه 8، لقيته ب12 درهم ناقصين. خديت اليوم بيمو، هذه ب17 درهم، فيها 21. هذه خديت هاد الفرomage، هذا كنديرو في البيتزا ولا بغيت نعمر به شي خبيزات. خديت هاد الطون، هاد جولي، هاد ماركه زوينه. خديت هادو يدو ليا الشهر، هاد 6. خديت هاد القمح تاع الشلاضه، كنديرو حتى هو في الشلاضه. هذا خديته ب40 درهم من المرجان. خديت هادو جوج باكيتي. خديت هادو جوج باكيتي. خديت سكر باقي عندي قالب، يلاه هرستو وخديت هاد القالب. وهاد الباكيه كانت شاطت ليا من الشهر اللي فات. سنيده كانت باقي عندي النص من الشهر اللي فات زدت غير وحده. خديت كيلو ونص تاع الروز بلاصتي. خديت كيلو ونص تاع السميد تاع الكسكسو. خديت 2 كيلو ديال السميد رقيق ديال البغريه. خديت هاد البيس، هذا ندير 10 دراهم. خديت منه تقريبا 9 دراهم، قل من كيلو واحد شوي. خديت هاد البواطه، شيطه ليا البواطه. فيها لا موطارد وفيها الكيتشوب وفيها الخل. انا هاد الخل ما كنستعملوش، كنوصل به غير الدجاج. وفيها موطارد. هذه خديتها ب34 درهم البنات. ولقيت هاد المقله رخيصه في المرجان، انا كنت واخداها ب1400، هذه لقيتها ب45 درهم، يعني 900 ريال. زوينه عجبتني وانا نجيبها. خديت ندوزو المواد التنظيف. خديت صابون، خديت جوج تاع خزامه وجوج ديال الحليب. هاد 4 عيطوني ان شاء الله الشهر. خديت هاد باندوش ديال الطوس، هذا خديته ب460. خديت هاد القرعه، هذه كيوصل بها غير من الدار، الا تخسر راه يجيب وحده اخرى. هذه خديتها 9 دراهم. انا كنوصل به هذا الترادو تاع لافوكا. هذا شامبوان دير 20 درهم، وديميلوغ دير 25 درهم. خديت هاد الصابون سائل تاع اليدين، خديته ب10 دراهم. لقيت هذه 30 درهم في المرجان. هذه ما دينيش الشهر. زدت جوج باكيات صغار. انا عندي غير الماكينه عاديه، كنخدم غير بهاد اريال. خديت ماجيكس، خديت ايطرو وخديت ايطرو تاع ساني كاروا. هادو خديتهم، وهادو لقيتهم دايرين بروموسيون في مرجان. هادو بجوجهم 30 درهم. لقيت هادي
وهادي هذا غير كنصبن به. لقيت هادو دايرين 34 درهم في المرجان. 34 درهم. انا باقا عندي اوني تاع الموان، الا تخصني نكمل غير بهاد الصابون. الدقيق انا كناخذ غير هذا الزيت. خديت هذا ان شاء الله يديني الشهر. الدقيق حتى هي تديني الشهر، تشكل ليا منها غير شي 2 كيلو. هذه ب 1700 وهذا ب 63 درهم. 68 درهم يا ربي. هذا خديته 68 درهم من المارشي. هذا كيديني الشهر، كيجيني الشهر قد. وبالنسبه لهاد الخميشه الصغيره خديتها الحلوه ديالها زوين فن. هذه خديتها الحلوه، لكن درت شي غريبات ولا الكعك ولا درت الكاطو. المهم هذه القضيه البنات تاع هذا الشهر ديالي. هذا اول فيديو ديال القضيه تاع الشهر. كنتمنى باش يعجبكم، وكنتمنى باش نكون خفيفه على قلوبكم، وكنتمنى باش ديروا ليا جيم، وباش تشجعوا القناه ديالي، وباش تدعموها ان شاء الله. كنتمنى باش تكون خفيفه على قلوبكم. سمحوا لي البنات. وخديت هذه ديال البيتزا، لقيتها ب 35 درهم في واحد المحل ديال الحلوى. ما عرفتش واش غاليه ولا هذاك هو الثمن ديالها. وخديت هاد السباتيلا اللي خديتها ب 20 درهم. صافي البنات، هذا هو الفيديو، وكنتمنى باش تشجعوا القناه ديالي. والسلام عليكم ورحمه الله.